خلف عن سليم عن حمزة الكوفي من طريق ابن مقسم من كتاب جامع البيان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. الله الله الله. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات. الله الله الله. يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. الله الله. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. الله الله الله. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. الله الله. وكان الإنسان عجولا. الله الله. ما شاء الله. الله الله. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. الله الله. الله أكبر. لا إله إلا الله. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. الله الله الله. اللهم زد فزد. وكان الإنسان عجولا. اللهم زد فزد إن
هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات. الله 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 ما شاء الله. أحسنت ما شاء الله. يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ما شاء الله. الله يفتح عليك ما شاء الله. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. الله الله. الله الله. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. وكان الإنسان عجولا. يا الله يا الله. الله. وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل. ما شاء الله. فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. ما شاء الله. وكل شيء فصلناه تفصيلا. الله أكبر. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. الله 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 الله. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقيه منشورا. اقرأ كتابك. لا إله إلا الله. ونخرج له يوم القيامة
كتابا يلقيه منشورا اقرأ كتابك. الله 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 الله. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر. اقرأ كتابك. لا إله إلا الله. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. الله الله. من اهتدي فإنما يهتدي لنفسه لا إله إلا الله. ومن ضل فإنما يضل عليها. الله الله الله. اللهم ارحمنا. ولا تزر وازرة وزر أخرى. لا إله إلا الله. اللهم ارحمنا. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. من اهتدي فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها. ولا تزر وازرة وزر أخرى. لا إله إلا الله. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. الله الله الله. من اهتدي فإنما يهتدي لنفسه ما شاء الله. ومن ضل فإنما يضل عليها. اللهم استغفر. ولا تزر وازرة وزر أخرى. الله الله. ولا تزر وازرة وزر أخرى. لا إله إلا الله. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. الله. صدق الله العظيم. ما شاء الله.